واضح وصريح، انا مش محتاج ملامة ولا شرح ولا تلميح. ولو عندك كلمة عليا قولي بس ما تداريش. انا ماشي ثابت وراسي لفوق، مش بلف في دواير. وانتي عاملة فيلم كبير وكاتبة دور الضحية بالضمير غايبة. بتقولي ما النظرة وانا عمري ما دخلت سباق على قلبي مش رايح لطريق. اسألي نفسك كم مرة قلبك اتعلق وكان عالطاير. مرة مش عاجبك الهدوء ومرة بتقولي التصريح خطير. عايشة في دور الجدعانة ومقلوبة على الإشاعات، بس أول ما الحق يبان صوتك يقع زي ورق نبات. بتقولي رجولة، طب شوفي مين اللي واقف ومين اللي بيزوق الصورة. أنا مش محتاج تبرير ولا ترند يشيل الغلط. أنا واضح زيادة ومش بنسى كلمة ولا خطوة اتقالت غلط. وانتي كل ما الموضوع يكبر تلفي وترجعي تباني بريئة. وانا مش بلعب دور حد، انا الحقيقة مهما كانت دقيقة. وانتي بتقولي احمد واحمد، لو سامع كان ضحكة وقال كفاية بقى. بتكبر الحكاية وهي اصلا ولا بدأت ولا بقى. كل ده عشان ايه؟ شوية كلام طاير ولا احساس انك اتشد. انا ما خافش من بيف، ده انا اللي بسد الباب قبل ما يتولد. لو عندك كلام قولي في وشي، مش تبعتيه على لسان حد تاني. انا ما بحبش الصوت العالي من ورا الظهر ولا ترند مجاني. انت في خانة وانا في خانة تانية، رزقي فيها باين. ولو قربت الخطوط هتعرفي مين اللي ثابت ومين اللي مش قادر يباين. انت بتتكلمي عن تاريخ، انا تاريخي مش محتاج ورقة ولا يفط تتعلق. انا مش بعتمد على واسطة ولا كلمتين يتقالوا على طبق. قلبي مكمل مهما الدوشة تعالوا ناس تتكلم. وانت كل مرة ترجعي نفس السيناريو نفس الفيلم. انت قلتي احمد و10 مرات يمكن، بس ولا مرة قلتي انك غلطي فيه في خطوة واتسرعت يوم. بتحبي تحطي اللوم على غيرك وتنسي ان اللي بيفتح باب الشك لازم يتحمل اللوم. انا مش ضدك بس ضد الدور اللي بتلعبيه وانت عارفة انه تمثيل. مرة مظلومة مرة قوية، مرة بتبعدي ومرة ترجعي وكأنك بتطلبي تحليل. خلصي رسالتك وانا هخلص بكلمة واحدة تخلي المشهد مستقيم. لو عندك اشاعات هاتيها لي بيديكي عشان نسد الموضوع ونطلع كلنا سالمين.